السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على مولوديه مبيض، يعني وين الف مبروك وكاع الاندية اللي صعدت، خاصة فانيك ترجي مستغانم، يعني وين فانيك الف مبروك، وعلى الرئيس النادي تاعها والنائب تاعو محمد بن شوكه ورئيس النادي عزيز مرواني، يعني وين نقولوا لهم الف مبروك على ترجي المستغانمي الصعود، يعني ونتمناو لهم يزيدوا الصعود ان شاء الله بربي. وين اصبح، وين نقولوا باللي نتكلموا على مولوديه البيض، وين اصبح جمهور مولوديه البيض وين يضرب به المثل في طريقه تشجيع وتوحيد اللباس. هذا هو الجمهور الذي وين نحتاجه في القسم الاول، يعني خاصة الصورة اللي صنعت نقولوا صنعت الحدث، يعني وين راك تشوف كيفاش الصورة اللي صنعت الحدث هذه، يعني صورة كبيرة وين الأنصار تاع مولودية البيض، يعني وين قدموا صورة حضارية، صورة كبيرة، صورة وين على الطريقة الهولندية، وين هولندا دائما وين تلعب يعني بال orange تاعها، تشوف الأنصار ستاد كامل orange. هذه هي، هذا هو التشجيع، يعني ونتمنى لهم نجاح، يعني النجاح في القسم الاول، يعني نتمنى لهم نجاح كبير، وخاصة خونا فوزي اللاعب تاع مولوديه البيض، يعني ونتمنى له فاني كذلك النجاح، نتمنى النجاح للادارة يعني والصبر، يعني واللعب من اجل الالقاب فانيك. علاش اللعب من اجل الالقاب؟ كيما بني ثور، يعني وين دات كاس الجمهورية. للاسف بني ثور اليوم اللي راهي مكاش، على بالكم ماشي مكاش، راهي تلعب اقسام الهواة على بالك. على ذيك نتمناو ان شاء الله بربي نشوفوا المنتخب من الاندية، يعني من كل بقاع الجزائر، ماشي دروك تشوف نتايا 7 من بلاصة، 7 من بلاصة شوية على بالك. لازم نعقلوا بكري، كانت هنا نعقل لازمان شوية قديمة، قبل لا تدخل هذه العقلية تاع ديك البلاصة، تولي الشعب تاعها هي طلع لهم كاع les équipes تاعهم. هذه العقلية ما كانش، كانت كرة قدم، كانت مولودية لازمة، معسكر، تيارت، Espérance، الوداد، كانت غليزان، كانت نقولوا شلف، نقولوا البليدة وين راهي عيب، البليدة ولا عمي والله لا عيب. كانت في Alger كانوا 3 تاع فرق، كانوا 3 بين يكلبوا 3. كانت السطيف، كانت بجاية، كانت وين راهي قال ما ترجي، قال ما مولوديه، يعني وين راهم هذو؟ عين بيضاء وين راهم هذو؟ وين راهي عين مليله وين راهم؟ كانوا اندية، كانوا مدارس هذو، كانوا يمدوا هذو، كانوا يمدوا. كانت l'Espérance كانت تمد فانيك، معسكر كانت تمد، اللازم مدرسه، اللازم شكون اللي حطمها؟ اللازم 2017 ورواح، يعني école حطموه اللازم. لازم كاع حتى الاتحاد وهران علاش كانوا كاينين. حنا المهم مولودية البيض نتمناو ان شاء الله وقفه تاع رجال، وما فانيك الوقفة، تمنينا يكون صعود، يعني الشبيبة تموشنت، التلمسان كانت مدرسه، بالعباس عيب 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 عيب، mais تشوف بالعباس والله العظيم لا ما لباك مدينة تاع بالعباس، يعني رجال تاع بالعباس والله لا. عنابه المولودية قسنطينة، واحد les équipes يستاهلوا يكونوا في القسم الاول، يستاهلوا تدعيم ويكونوا في القسم الاول. وهذا مدينة كاملة كيما عنابه فانيك عيب، ماشي جاية كاع وحده كيما عنابه. مولودية قسنطينة عشتي لا مولودية قسنطينة الموك ولا موك حاجة كبيرة صاحبي، تيبان اللازم تاعنا. نتمنى فانيك الوداد l'Espérance يعني يطلعوا قاع يشوفوا بعضهم بعض فانيك. راهي مولودية البيض قضية تاع رجال، الانصار تاعهم ناس وقفت. كي يكونوا ناس واقفين ويكونوا ناس صالحين، يعني تشوف الصوالح، تشوف العمل، تشوف ناس خدمت. عاودوا نولوا مولودية البيض، كي تشوف الانصار، يعني انصار كيفاش الناس كيفاش خدمت، كيفاش وصلت، وصلوا خدموا تعبوا وصلوا. هذه هي، يكون عندك رجال توصل، ما يكونش عندك رجال ما توصلش. قضية تاع رجال. حنا كرة القدم، شوف ناس، شوف كرة القدم الجزائرية وين قلبوها ناس، يعني ما ناس كانوا يبيعوا الخل، كانوا يبيعوا كانوا des فوادره في les bars، تولاو رؤساء أندية، تولي يقعد لك مع الوالي، يقعد لك مع شاف دايرة، هما عارفينهم شي يكونوا ومقيمينهم، مطلعين لهم ال barème تاعهم. شوف كرة القدم وين وصلت، تبييض اموال، ولات ناس يعني بالممنوعات ولاو يجوا يبيضوا الاموال. الناس كانت تبيض اموال، ما كانش ناجح كيما هكا. بصح كي توصل للقمه، يعني وناس خدامه يبغوا ذاك المنتخب، يبغوا ذاك النادي، يعني باش يعملوا غادي تروح بعيد. بصح الا جيت نيتك باش تبييض الاموال، يعني تخدم المصلحة تاعك. كاين اللي نعرفوا حنا، كاين يجي وقت الميراوات يروح يكذب équipe عندها شعبية، هيا قد ما يترشح maire يولي maire، يجبد بشوية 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 وتكون كارثة. كاين اللي يبغي يترشح député يروح يدير كلش باش يكذب ديك l'équipe. عام الاول يصرف الدراهم، ما يعطي الغاشي الدراهم والو، يصرف على équipe يطلعها. عام الزوج يجي député، راح الا دخل ديك القبة راح. شكون يقول لهم وين راهي بالسكره، وين راهي بالسكره فانيك، وين راهي بالسكره؟ تشوف كيفاش، وين راهي بوسعاده، تشوف كيفاش. لازم الناس اللي يجوا يخدموا من اجل مصلحة تاع فريق. انا والله لا مليحة، مبيض يعني وين يستاهلوا الجمهور كيما هذا، يستاهل الجمهور كيما هذا، يستاهل هذا الجمهور، هذا الجمهور شو يستاهل هذا الجمهور، ما شاء الله عليهم. نتمناو ان شاء الله بربي يزيدوا يشوفوا، خاصة انايا وين فانيك الولاية تاعنا وهي ولاية مستغانم، اللي نتمنى ان شاء الله فانيك الصعود للقسم الاول. نتمناو الصعود للقسم الاول، هذه هي. ومنتخب الاندية هذه عريقة، بصح قضية تاع الله غالب، اندية عريقة، هذه اندية قديمة، هذه مولود البيض كاين بزاف اندية قدم. تشوف انت يا سعيدة كيما صار لها، تبكي كسموها بالعباس، تبكي عليها تغيظك، ما بعيد بصح تغيظني بالعباس. اللي يعرف البوله ويعقل مليح البوله تغيظك الاتحاد بالعباس، تغيظك اللاز، تغيظك الموك. يعني وين راه ذاك الديربي قسنطين الشباب مع المولوديه، وين راه صاحبي، وين راه ذاك الديربي سطيف مع النابه، سطيف قسنطينه، يعني وين راه؟ كاش ذاك الديربي، ذاك الحاجة الحلوة، ذيك البنه كاش. مولوديه بجاية، شبيبة بجاية، وين راهي؟ JSK القاب، وين راهي؟ يعني ناس راهي تلعب وراهم يلعبوا صايك، هذا ما كاش. خاطش على راهم اللي يجوا يقلبوا الاندية، ما كاش خدمة، يجي هو باش يخدم، تيبو جاي هو باش يخدم، هذه هي. تيبو جاي هو باش يخدم، ماشي باش يخدم هو يخدم من روحه، ماشي باش يخدم. شوف كيما على حسب ما قاعد يخبر في هذا اللعاب فوزي هذا، وين قال لي رجال واقفين، قال لي احنا ما طلعناش، قال لي رجال واقفة، قال لي سهرانين، قال لي باش يزعق الناس، قال لي جاو ولاد بيض، ناس خدامه، قال لي ادارة، قال لي بما، قال لي ادارة محترفه، قال لي احتراف، قال لي احنا احتراف، قال لي احتراف، قال لي قلعنا احتراف، قال لي والله لا احترام، قال لي الشعب يساهم، الناس مساهمة، قال لي كاع الناس، قال لي الدخلة ديرها 300 mille، يدخل يقول لك انا باين نعاون الفريق، قال لي خاطر علاه يشوف الناس اللي مقاضبين الادارة كي دايرين، ماشي خيان. تشوف كيفاش. نتمناو المزيد ان شاء الله من النجاحات، والف مبروك. كاع اللي طلعوا، الف مبروك كاع اللي طلعوا في الجزائر ال championnat، كاع اللي طلعوا، الف مبروك لكم. هذه هي، صحيتو.